الدماغ مع اللي دارت هضرت هي pour le 27 ان شاء الله. نهدي هاد الكلمات الام تاعي العزيزة وكاع الامهات تاع العالم، بالاخص الامهات تاع الجزائر، خاطش فحلات. اكيد. الام يعجبوني، كاع يعجبوني. نوجه لهم كامل تحيه، نقول لهم انتم تاج على راسنا دائما، ربي يخليكم لينا. ان شاء الله. ان شاء الله. نتفكر الايام الزينة كي كنا صغار ونتلاقاو كاع معاها في الكوزينه، مع يما الحنينه اللي كانت وما زالت دائما تتهلا فينا وحارصه في كل وقت علينا، ونفرح كي نشوف على وجهها ديك التبسيمه، وندعي ربي ديما ان شاء الله يخليها لينا. نريح وحدي في فنجان قهوة بنينه باش نتفكر كيفاش رباتنا يما الحنينه، كي نمرضو تسهر الليالي وتغطينا وبحنانتها تدفينا، ربتنا على طاعة الله والدينا تحت سقف الدار اللي كان يغطينا، وظل دايما يستر فينا ويحفظ فينا من هذيك العوينه، وان شاء الله ربي يخليك لينا يا يما الحنينه. ان شاء الله يا رب. وحنا نوجهوا تحية كما قلت لكل الامهات الجزائريات، ربي يخليكم تاج على راسنا ان شاء الله. déjà الجمهور الغفير ان شاء الله كي يشوف الدمعات تاع صفيه déjà بزاف. لا، ربي يخليهم لنا ان شاء الله، ونقولها لوالدتي العزيزة ربي يخليك ليا ان شاء الله.